هذا لو كور هذا غادي يكون عندنا فيه 3 بارتي. كاين لانترودكسيون، كاين ستاتستيك ديسكريبتيف اونيديمونسيونيل يعني كيكون عندنا فاريابل واحد، وعندنا ستاتستيك ديسكريبتيف بيديمونسيونيل اللي عندنا فيه جوج ديال لي فاريابل. الوغ على بركة الله يمكن نقولوا statistique ou bien série statistique واحد لونسومبل دو ميزور. مثلا بحال هاد الطابلو هذا اللي كنشوفو عندنا لانديفيدو x1 x2 اكسترا، وهادو لي ميزور ديالهم على حساب لي زاكس، دونك كتسمى واحد لا سيري ستاتيستيك. لوبجيكتيف من statistique descriptive هو تريزومي الريزومي ديال لي انفورماسيون، synthétiser l'information contenue dans la série statistique، نديرو لها les propriétés ديالها، on donne des hypothèses. donc هذه هي l'objectif ديال la statistique descriptive. Concernant les outils à utiliser, عندنا les tableaux. Souvent on gère les données ou bien les valeurs de la série statistique sous forme de tableau, puis كنردوهم sous forme de graphe. On va voir les types de graphes. وعاد كنشوفوا on calcule des indicateurs اللي كيسمحوا لنا نديروا des synthèses ou des interprétations. Parmi هاد les indicateurs عندنا la moyenne, la corrélation, etc. Alors عندنا جوج ديال les types d'outils à utiliser. عندنا uni ou la multidimensionnel كيقول لنا يمكن نكونوا كنخدموا غير فاريابل واحد alors c'est unidimensionnel، وملي كيكون عندنا بزاف ديال لي فاريابل c'est multidimensionnel. ولا ناتور دو فاريابل، هذوك لي فاريابل اللي نقدروا نخدموهم ونديروا لهم تريتمون كاين جوج ديال الانواع، كاين كاليتاتيف او لا كونتيتاتيف، جوج ديال لي تيب دو فاريابل ا جيري، لا ناتور ديال لي فاريابل ا جيري. مين كنقول كونتيتاتيف سيتادير شي حاجه اللي محسوبه بالاعداد بالارقام. مين كنقول كاليتاتيف كتكون شي حاجه اللي ما محسوباش، مثلا اللون ديال العينين، الطول ديال الشعر، الطول ديال الجسم، الوزن etc. D'accord. Alors, concernant le travail à effectuer, par exemple, هنا كيكون عندنا un tableau qui gère l'effectif ou la fréquence، وهنا كنردوه sous forme de graphe. Donc هادو هما les deux représentations de la série statistique، يا إما sous forme de tableau ou là sous forme de graphe. Et bien sûr, il y a plusieurs types de graphes. وهادو بعض les exemples ديال les graphes qu'on peut utiliser pour résumer, pour synthétiser داك la série statistique. وعلى بركة الله في الفيديو الجاي إن شاء الله غادي نبداو بجينيراليتي، غنبداو في ستاتيستيك ديسكريبتيف اونيديمونسيونيل يعني اون سول فاريابل، غنشوفو اون جينيراليتي ونشوفو لي فاريابل كونتيتاتيف ولي فاريابل كاليتاتيف.